السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. شكرا مهند الجالي. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم مشاهدينا متابعينا في كل مكان، عشاق ومحبي الليغا الإسبانية. هذه هي مباراة من مباريات قمة هذا الأسبوع 24 لمسابقة الليغا الإسبانية للعام 2022-2023. مباراة في وإصابة كانت أيضا حرمته من المشاركة، ولكن المرة دي كان هيحلم ريال مدريد في هذه اللقطة الجميلة. الكرة متر على المرمى، توني كروس وكريم بنزيما، تسديدة، هي جول، هي جول. كريم بنزيما يعود ويسجل أمامنا هنا هدف رقم 12 في الليغا الإسبانية، وعنده كده بالأرقام. اللقاء يبدو يعني يلغي الهدف، لأن هناك لمسة يد على رويدجر. 36 أو 38 على القائم البعيد، وكرة عالية فوق العرض، كرة عالية فوق العارضة. واحدة من الحلول فالفيردي، واحدة من الحلول أمام أتلتيكو مدريد. ساماني عداها طبعا، وكان أحسن حارس بيلاو مارتينيز، والغلطة كانت هتبقى فورة، والغلطة فورة. كرة فالفيردي سدد الشوط الأول وغلط كيز اللي بيغادر ويدخل مكانه كارفاخال، وفرصة خطيرة وأول تغطية من كارفاخال إلى ركلة ركنية. يدخل يمين، استلام حلو قوي من كارفاخال، يلعبها حلوة لكن فين؟ كرة حلوة لكن داني سيبايوس اللي يعني ادي العيش لخبازه. وادي امامنا هنا الفرصة، بيدور عليها لكن لاها. قط هنا في هذا اللقاء الصعب، وادي الرأسية الخطيرة. أثنى موقع أنصار فيورنتينا دوت اي تي على أداء اللاعب الدولي المغربي سفيان أمرابط في مباراة فريقه ضد ميلان، والتي انتهت بفوز الفيولا ب2-1 لحساب الجولة 25 من الدوري الإيطالي سيري ألف. وعنون الموقع تقريره عن أمرابط: أداء مميز من اللاعب المغربي الذي عاد للعب في مستوى عال كما في المونديال. وقال ذات المصدر إن سفيان أمرابط عانى بدنيا بعد عودته من مونديال قطر، بجانب تأثره بما حدث في اليوم الأخير من الميركاتو الشتوي بعد أن طلب برشلونة استعارته لمدة 6 أشهر، لكن ناديه فيورنتينا رفض المقترح. وأشار موقع أنصار فيورنتينا إلى أن أمرابط عاد للظهور بنفس مستواه في المونديال خلال مواجهة ميلان، وهي المباراة التي ارتدى فيها المغربي شارة القيادة بعد خروجه زميله كريستيانو بيراغي، وظل عميد الفريق حتى تم استبداله هو الآخر في الوقت بدل الضائع. يذكر أن فيورنتينا يحتل المركز ال12 في ترتيب الدوري الإيطالي برصيد 31 نقطة، ويبتعد باء 11 نقطة عن أتلانتا صاحب المرتبة السادسة المؤهلة إلى مسابقة دوري المؤتمر الأوروبي.